السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده هنعمل فطار كده مع بعضنا، يا رب يعجبكم. يلا بينا نشوف هنعمل ازاي. هنعمل النهارده فطار يا حبايبي. انا قشرت بطاطسيه كده هنقطعها صوابع. هنعمل بقى فطار حاجه كده بسيطه كده نفطر بيها كده ان شاء الله يعني. اهي معايا البطاطسيه كده هنخرطها صوابع عشان نحمرها. اهي هنخرطها بقى كده كلها مع بعضنا كده، ونعمل شويه فول وكوبايتين شاي ونفطر بقى كده ان شاء الله باذن الله يعني. هنخرطها كده كلها كده، هخلصها بقى عشان مطولش عليكم وارجع لكم. قطعناها يا حبايبي صوابع، نحمرها بقى ونجهز الفول بتاعنا. هنعمل طماطميه كده سلطه يا حبايبي، نخرطها كده حتت صغيره نعملها طماطميه سلطه. البطاطس بتاعتنا بتتحمر على البوتاجاز. معانا خيار، معانا فلفل. هنعمل كده ايه، نخرطها كده على بعضها بشويه خضار كده، نعملها شويه سلطه جنب الفول والبطاطس. يعني طبق كده صغير مش كبير قوي يعني، عشان يدوبك بس يكفي الفطار وخلاص. متنسونوش بقى بالله يا حبايبي، عشان محدش بيشترك، ولا انا شايفه لايك ولا شايفه اشتراك ولا شايفه اي حاجه. والفيديو اللي منزله يا ريت تشوفوه تشاهدوه. اهي خرطنا الطماطم اهي، معانا بقى خيار كده برضو نخرطها، نقطع حتت كده، مش عايزين نصغرها اوي يعني، نخرطها حتت كبيره كده زي القطه، متصغرهاش اوي. انا عملت بصلايه بطماطميه كده عشان احط عليها الفول، هعمله كده فول بصلصه. عندي عيالي بيحبوا اللي هو الفول بصلصه ده. اهو يا حبيبي عملنا الطماطميه اهي، هنفضي بقى عليها كيس الفول كده. اهو نهرسه كده كله كده على بعضه. عاملين طماطميه على بصلايه وحاطين ملح وحاطين شويه شطه، بس مفيش توابل غير كده، هو ملح وشطه بس، يعني شويه شطه كده صغيرين. هنخرط كده قرن فلفل على الفول. بس كده الفول بتاعنا استوى، نحط عليه بقى. حبايبي السلطه عملناها اهي، هنفرخها بقى اهي. طبق سلطه بقى كده. معنا الجبنه بتاعتنا اهيت، هنفضها بقى كده في الطبق. اي حبيبي فضينا جبنه كده بتاعتنا اهيت، هنحط بقى عليها شويه قوطه ونهرسها كده على بعضها. ايوه اي يا حبيبي نحط على القوطه كده ونقلبها على بعضها. نحط على شويه قوطه كمان، احنا بنحب اصلا كده على القوطه يعني، بنحب الجبنه يكون على قوطه كتير. اهي هو ده الجبنه بتاعتنا الاخرى خلصت اهيت. بقى نروح نشوف البطاطس. قولي. هنخرط عليها كده قرن فلفل اخضر، قرن فلفل حامي اهو، كفايه كده لا يكون حراق. اهي ونسيبها كده بقى. هو ده الجبنه بتاعتنا خلصت. هنعمل بقى البيض النهارده يا حبيبي. البيض اهوت هنفقشه كده في طبق. اللي مش متاكده من البيض بتاعها تفقش كل بيضه لوحدها في طبق عشان تشوف.
معلقه شطه ملح، نولع بقى الطاسه بتاعتنا. معانا طاسه على النار اهيت، هنحط بقى كده فيها معلقتين زيت. كده ضربنا البيض بتاعنا اهوت. هنحط بقى على البيض هنحط شويه قوطه على شويه فلفل. معانا جبنه رومي اهيت مبشوره هنحطها على البيض. نرش بقى كده الجبنه على البيض. يا حبايبي لازم تعمليها كده عشان ايه الجبنه توصل لها سخونيه والجبنه تسيح على البيض. اهي كده البيض بتاعنا خلص اهو. ده الطبق التاني اهوت. هنحط بقى برده شويه ملح، ونحط له كده برده شويه الطماطم والفلفل. اهي نقلب بقى على النار. نجيب برضو شوية جبنة كده ونرشهم. وده كده البيض بتاعنا خلص اخر اهوت. بس كده بقى نفرغه في الطبق ونرجع له. وده الفول بتاعنا اهوت. وده طبق الفول بتاعنا اهو. وده البطاطس بتاعتنا اهيت. نخش عليها بقى كده شويه كمون اهي، نحطها بقى على الصينيه. ده فطارنا النهارده اهو يا حبايبي، يا رب يعجبكم. دي السلطه بتاعتنا، وده البيض اللي احنا عملناه، وده الفول، وده جرجير، ودي الجبنه اللي احنا عملناها مع بعض، والبطاطس. ويا رب اكلنا النهارده يعجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.